ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن مرض القولون العصبي. ومرض القولون العصبي ده هو عبارة عن خلل وظيفي. يعني القولون في حد ذاته كنسيج أو كعضو ما فيهوش مرض معين، ولكن المشكلة في الوظيفة بتاعته. في بعض الأحيان القولون ده احنا بنسميه قولون متهيج، يعني بعض الأحيان بتزيد سرعة الحركية بتاعته وده يؤدي الإسهال، أو بتبقى بطيئة وده بيؤدي الإمساك، أو يحصل تبادل ما بين الإسهال والإمساك. طبعا المريض ده بيصاب بألم في البطن ومغص شديد وغازات في القولون. المريض ده أساسا المرض بتاعه بيبقى مزمن، يعني في فترات نشاط وفترات سكون. والحالة المرضية دهيت بتبقى موجودة عند السيدات أكتر من الرجال، وخصوصا بتيجي قبل الفترة بتاعة الدورة. كذلك احنا بنلاقي المرض ده منتشر جدا على مستوى العالم كله، وموجود أيضا في بلادنا بنسبة كبيرة جدا جدا، وخصوصا بعد زيادة الإجهاد النفسي والتوتر والعصبية والظروف المعيشية. ده بيأثر جدا على القولون العصبي. يعني القولون العصبي مصاحب لحالات الاكتئاب والإجهاد النفسي، لكن الإجهاد النفسي مش هو سبب القولون العصبي، أو القولون العصبي هو سبب القلق والتوتر. لا، هو الحالة النفسية بتبقى مصاحبة للقولون العصبي. طيب بالنسبة بقى للقولون العصبي، عايزين نفهم ايه سببه. احنا زي ما اتفقنا اساسا هي القولون عبارة عن انبوبة. الانبوبة دي اساسا بتربط ما بين الامعاء الدقيقة والمستقيم وفتحة الشرج. الانبوبة دي اللي احنا بنسميها القولون عبارة عن جهاز مهم جدا في الجهاز الهضمي، بيمتص المية ومهمته اخراج الفضلات. اللي بيحصل بالظبط ان لو الحركية زادت هيحصل اسهال، لو حركيته قلت هيحصل امساك. فاحنا لقينا ان المشكلة اصلا ممكن تكون في العضلات بتاعة القولون نفسها واستجابتها للاشارات العصبية اللي جاية من المخ، او تكون الخلل جاي من الاشارات العصبية نفسها اللي جاية من المخ، او ممكن نلاقي ان بعض الاحيان ان البكتيريا اللي موجودة في الامعاء الدقيقة زيادة عن اللزوم وتكون هي سبب موضوع القولون العصبي، او هيحصل خلل في نوعية البكتيريا اللي موجودة في الامعاء وتكون هي سبب القولون العصبي. برضك بنلاقي ان في دور للهرمونات، لان زي ما قلنا ان الاناث اكتر من الذكور. ولقينا برضك ان في دور للمناعة، لان لقينا ان المرض ده بيجي بعد النزلات المعوية، يعني المريض يجي له نزلة معوية وبعد كده يجي له موضوع القولون العصبي. طبعا العلماء بيبحثوا عن السبب، لكن لغاية دلوقتي سبب القولون العصبي غير معلوم بطريقة مؤكدة. طيب زي ما اتفقنا هو منتشر على مستوى العالم، وزي ما اتفقنا ان العلماء بيبحثوا موضوع السيروتونين اللي هو موجود في الخلايا العصبية على اساس يكون من ضمن الاسباب اللي بتؤدي الى القولون العصبي. طيب احنا عايزين نفهم بقى ايه اللي بيسبب نشاطه او تدهور الحالة بتاعته وتخلي المريض في حالة نشاط، او عنده ألم شديد في الأمعاء والبطن وكده. أهمها النظام الغذائي. يعني لو المريض ده بياكل مثلا توم كتير أو مشروبات غذائية أو شاي أو قهوة أو أطعمة مقلية أو توابل كتير أو بهارات، كل الحاجات دي بتسبب الحالة. الناس اللي بتاكل كرنب، أو الناس اللي هي كانت وجبة زيادة يعني تقيلة شوية، الناس اللي هي بتشرب لبن أو حليب. لكن مش شرط إن كل الأكلات دي تؤدي الى الاعراض. لا، في كل مريض ليه اكلات معينه بتسبب له المشكله. وطبعا من ضمن الحاجات اللي بتؤدي الى ظهور الاعراض اللي زي ما اتفقنا الاجهاد النفسي ونوبات الغضب والمشاكل العاطفيه او الضغوط النفسيه. الحاجات دي كلها بتؤدي الى ظهور الاعراض. طيب اتفقنا اساسا
ان احنا بنبحث دلوقتي عن سبب المرض، ففي بعض الابحاث قالت ان الفطريات ليها علاقة، وبعض الابحاث قالت ان الطفيليات ليها علاقة. لكن لغاية دلوقتي زي ما اتفقنا مفيش حاجة معينة ثابتة. طب ايه هي اعراض المرض ده؟ اولا الم شديد في البطن، لكن بيستريح الالم دوت والانتفاخ ده بعد دخول الحمام، ودي حاجة مهمة. البراز بيبقى مصحوب بمخاط، ودي بردك علامة مهمة للقولون العصبي. زي ما اتفقنا نوبات من الامساك المستمر او الاسهال المستمر، او تبادل ما بين الاسهال والامساك، او اضطراب في عادات التبرز، او الرغبة في ان هو يروح الحمام لكن ما فيش براز، او القلق وان هو مش عارف ينام، او بنلاقي ان بعض الحالات عنده نوع من انواع التعب والخمول بوجه عام، او الم في الصدر ويحس بضربات القلب بتاعته زياده شويه. كل الاعراض دي بتبقى مصاحبه للقولون العصبي. طيب انا بقى عايز اقول ان الحاجات دي موجوده عند ناس كتير وليها اسباب كتير. طب ايه اللي يخليني انا اؤكد واقول ايوه الاعراض دي للقولون العصبي؟ اولا لو لقيت الالم اللي في البطن ده متكرر لمده 3 ايام كل شهر في خلال الثلاث شهور الاخرانيه، ده بيؤكد. لو لقيت ان هو الالم ده والانتفاخ ده بيتحسن بعد التبرص، يبقى دي علامه واضحه ان ده قولون عصبي. لو لقيت ان المريض ده حصل له تغير في عدد مرات التبرز، يعني بيتبرز اكتر من 3 مرات في اليوم، او اقل من 3 مرات في الاسبوع، او والله في حصل تغير، يبقى ده ماشي مع القولون العصبي. او في يعني تغير في طبيعة الاخراج، يعني المريض ده عنده صعوبة في ان هو يعمل اخراج، او بيقول انا لما بدخل الحمام بردك انا شعور بعدم اكتمال الاخراج. بردك الحاجات دي كلها من ضمن علامات القولون العصبي. طب انا اساسا قبل ما اشخص قولون عصبي انا لازم استبعد الامراض التانية. ما يمكن المريض ده عنده بعد الشر امراض اخرى، امراض زي مثلا انتاميبا، طفيليات، او ممكن يكون بكتيريا نوع من انواع الديسنتريا، او ممكن يكون المريض ده عنده بعد الشر مرض سيلياك اللي هو سوء امتصاص المواد الغذائيه، او يكون المريض ده عنده قولون تقرحي، او المريض ده عنده مرض كرونز، او المريض ده عنده اورام في القولون. يبقى انا لازم اعمل تحاليل عشان اقول فيها المريض ده فعلا عنده قولون عصبي ولا لا. يبقى لازم انا استبعد الامراض التانية قبل ما اقول ان القولون ده قولون عصبي. هعمل ايه لو انا لقيت مثلا في تحليل البراز صديد او دم؟ خلاص يبقى ده مش قولون عصبي. لو انا لقيت مثلا عملت اشعه تلفزيونيه لقيت حصوه في المراره، المريض ده يبقى مش قولون عصبي. لو انا عملت مثلا منظار لقيت قرحه في القولون، يبقى انا اساسا لازم استبعد الامراض الاخرى قبل ما اقول ان ده قولون عصبي، لان مع الاسف مفيش فحص معين يثبت لي ان ده قولون عصبي. لكن انا بعرفه بان انا اساسا بعمل الفحوصات للامراض التانية، اقوم تطلع استثني القولون العصبي، اعرفه بان هو اساسا ما فيهوش حاجه، ما فيش مشاكل اصلا في القولون، لان زي ما اتفقنا ان القولون ده عنده خلل في الوظيفه بتاعته، ولكن كعضو او كمرض عضوي ما فيش. طب ايه الادويه اللي انا بعتمد عليها؟ بعتمد على نوعين، اللي هو دوجماتيل والميبيفيرين اللي هو بتاع المغص اللي اسمه دوسبيتالين. دول الادويه الاساسيه اللي احنا بنستفيد منها في حالات القولون العصبي. طبعا في حاجه اسمها نظام غذائي اسمه فود ماب، وده عامل يعني نسبه نجاح حوالي 70%. يعني بيبقى بنستبعد او بنقلل المواد الغذائيه او الوجبات اللي فيها سكريات احاديه او ثنائيه، ودي اساسا جايبه نتائج ممتازه في علاج القولون العصبي. طيب برضك بدي ادويه للاكتئاب طبعا، وبنصح المريض ان هو يتعايش مع الحاله بتاعته، يعني بنصحه ان هو يغير جو من ان لاخر،
يبعد عن اسباب التوتر، وبرضك يقلل بالنسبه لعدد الوجبات، يعني بالنسبه الاكله بتاعته ما تبقاش تقيله قوي، وفي نفس الوقت يخليها من 5 ل6 مرات اكلات بسيطه صغيره في اليوم. وزي ما اتفقنا اساسا بالنسبه للنظام الغذائي اللي احنا قلنا عليه، ده بيبقى في مسؤول عن النظام التغذية بتاعه، بيساعده المختص دوت. وفي نفس الوقت المريض ده لو شرب شاي اخضر او نعناع او شراب بابونج، الحاجات دي كلها بتفيد العيان. برضك الكمون برضك بيجيب نتائج حلوه. طيب، في عقاقير دلوقتي في ظهرت حديثا عباره عن بروبيوتيك، ودي مجموعه من المركبات فيها بكتيريا بتحسن البكتيريا المفيده بالنسبه للجسم، والبكتيريا المفيده دي بتهاجم الانواع الضاره، وبالتالي بتحسن من المناعه بتاعه الجسم. طيب، في مفاهيم خاطئه بقى عن القولون العصبي لازم نفهمها. ايه هي؟ ان وصفه غذائيه واحده مناسبه لكل الناس اللي عندها قولون عصبي، لا، ده مش حقيقي. كمان ان القولون العصبي هو سبب الارق او التوتر، لا طبعا. ده بيبقى القولون العصبي مصاحب للقلق والتوتر، لكن مش هو سببه. كمان ان لما يكون في الم في المعده او قيء او تجشؤ، يبقى المريض ده عنده قولون عصبي، لا طبعا. المريض لما يكون في الم في المعده او تجشؤ او قيء، ده مشكله في المعده، ملهاش علاقه بالقولون العصبي. لو زي ما اتفقنا، لو لقينا دم في البراز، لا، يبقى الموضوع مش قولون عصبي. كذلك الناس اللي هي فوق سن ال50، لا، ده مش قولون عصبي. طبعا زي ما اتفقنا ان احنا بنستبعد الامراض التانية عشان اقدر اشخص واقول ايوه المريض ده عنده قولون عصبي. ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا من الحلقه دي. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.